enregistré. Donc, la barakatillah, نبداو هذه la première séance en électricité 3 بالنسبة للشباب ديال الفاكولتي كيسموه électricité 3 les EVST ولا les ENSA كيسموه électromagnétisme. OK, هذا le module en général, OK, en général on va aborder 3 chapitres. Donc le premier chapitre هذا الشابيتر الاولى OK هما les milieux d'électrique. نفس هالشابيتر الاولى بالنسبه للدراري اغلبيه ديال لي فيستي طونجي والناس د لافاك هاد الشابيتر الاولى كتمثل الشابيتر الثالثه عند الناس ديال النسا يعني نفس لو بروغرام دونك هذا الكتروستاتيك دي ميليو ديليكتريك يعني نشوفوا لي ميليو اشنا هما لي ميليو ديليكتريك اوكي شابيتر 2 اوكي شي واحد يقول لي شنو هما لي ميليو الاخرين اللي غنتعرفوا عليهم فاش كنقول ميليو ديليكتريك غنشوفوا لي بولاريزاسيون لي شارج ليي اكسيتيرا اكسيتيرا دونك هذا غنشوفوا الكتروستاتيك دي ميليو ديليكتريك فهاد لا بارتي هنايا في شابيتر 2 شنو غنشوفوا لي ميليو شنو هما شي واحد يجاوبني اللي قرا لو كور لي ميليو ايمونتي اوكي هاد الشابيتر 3 هذه اللي هي البروباغاسيون دي زوند الكترومagnétique اللي كتمثل الشابيتر الاولى بالنسبه للدراري ديال الانسا اوكي بروباغاسيون دي زوند الكترومagnétique اوكي اولا كتسموا لي زيكواسيون دو ماكسويل لي 4 ايكواسيون دو ماكسويل OK, propagation des ondes électromagnétiques dans la matière, c'est-à-dire le régime variable. C'est bon. Donc, Inch'Allah, اليوم في هذه la séance هذه. OK, les séances غيكونوا فيهم ساعتين. اليوم إن شاء الله دونك الدراري اللي نساق لك عندهم واحد لو كونترول، ما عرفاش متفقين حتى الدراري د لافاك. غادي نديروا في الساعة الأولى ندويو شوية على لي ميليو ديليكتريك، OK؟ ندويو على لي ميليو ديليكتريك. وفي الساعة الثانية OK ندويو على البروباغاسيون دي زوند électromagnétiques. OK؟ متفقين شباب؟ شكون اللي معترض اللي عنده شي اعتراض شباب دونك سي بون هاد واش لي زيكواسيون دو ماكسويل اللي غنقراو ما غاش تكون خاصنا شي حاجه في الوسط تاع الكور قبل ما نقراوهم شنو كيسول هنايا لا غندير لك مرابيل داكور صافي اوكي دونك le chapitre 1 donc les milieux donc اغلبيه ديال الدراري د لافاك كيبداو بها les milieux d'électrique يلا شي واحد يقول لي شنو هو ميليو ديليكتريك اوكي فاش كنقول كوندكتور ان كوندكتور ça veut dire quoi شي واحد ياكتيفي الميكرو يقول لي شنو كنقول كوندكتور اشنو المقصود بكوندكتور يلا هو واحد الميطول اللي تيدوز الكورون الكتريك اوكي دونك ميتال اكزومبل ديال الميتال ديليكتريك يعني شنو هو ضد الكوندكتور هو الجي ايزولون عازل دونك ان ميليو ديليكتريك دونك ان ميليو d'électrique OK est un isolant OK est un isolant électrique neutre ركز مزيان على هذه الكلمه ديال neutre OK il ne comporte pas de charge libre donc les charges libres égale à 0 il n'y a pas de charge libre في le milieu d'électrique donc غندير لكم بالزربه واحد l'expérience باش نفهموا شنو هو الهدف من هاد لي ميليو ديليكتريك دونك كتسمى اكسبيريونس دو فاراداي اوكي اكسبيريونس دو فاراداي دونك ديجا خدا واحد الكوندكتور اوكي بحال غندوي على واحد الكوندونساتور فاش كنقول كوندونساتور جوج ديال لي كوندكتور جوج ديال لي زارماتور الكوندكتور الاول اوكي وهذا هو الكوندكتور الثاني سي بون جوج ديال لي كوندكتور الاول الكوندكتور الثاني لي زارماتور سي بون لو بوتونسيال ديال هذا V1 سميه V1 0 et la charge totale هي Q1 0 متفقين هذا الاسباس انتر كوندكتور شنو كاين هنايا كاين لو فيد لو فيد il est caractérisé par quoi par la permittivité du vide هي epsilon 0 متفقين دونك هذا الكوندكتور الثاني هذا الكوندكتور الاول متفقين دونك هذا عنده V potentiel V2 0 et la charge totale
Q de 0. Donc, la différence de potentiel هنايا, la différence de potentiel, DDP, la différence de potentiel, نسميه مثلا V0 هو la différence de potentiel, هو V10 moins V20. C'est bon? هذا هو la différence de potentiel. مزيان. Et la charge totale Q0 هي la somme des deux. Q10 plus Q20. مفهوم لحد الآن الشباب؟ اشنو غنجي نعمل في l'expérience ديالي؟ في هذا l'espace interconducteur, on introduit un milieu diélectrique, un isolant. OK? On introduit كندخلو اوكي اشنو كنديرو un milieu un diélectrique un isolant ok dans l'espace interconducteur بمعنى هنا كان لو فيد غير ها هو لو كوندكتور ديالي فوالا لو كوندكتور الاول اوكي ها هو الكوندكتور الثاني اوكي وفي هذا ليسباس هذا هنايا درنا ان ميليو ديليكتريك متفقين فاش كنقول ميليو ديليكتريك اللي كاركتيريزي باغ كوا لو فيد ايبسيلون زيرو دونك هذا عنده واحد لا بيرميتيفيتي ديالو كتسمى ايبسيلون ديفيرون دو ايبسيلون زيرو متفقين سي بون دونك هذا الكوندونساتور الاول هذا اوكي هنا عنده لا كاباسيتي سي ديالو سي بون سي ايغال كوا ايغال كيو 0 سور في 0 متفقين هنايا شنو غيولي البوتونسيال واش غيبقى البوتونسيال هو شي واحد يجاوبني وي شباب فيقوا شويه هنا غيولي البوتونسيال في 1 هنا البوتونسيال في 2 اوكي هنا لا شارج اللي عندي هنايا كيو 1 وهنا كيو 2 غتغير لا شارج دونك من هنا لا ديفيرونس دو بوتونسيال لا ديفيرونس دو بوتونسيال غنسميوه في اوكي ايغال في 1 مون في 2 كناخذ اون فالور ابسولو اي لا شارج توتال كيو ايغال كيو 1 بلس كيو 2 مزيان لا كاباسيتي سي ايغال كيو سور في لا ديفيرونس دو بوتونسيال متفقين اشنو هما لي كونستاتاسيون ديال هاد لانتروداكسيون ديال الميليو ديالكتريك هنايا اشنو كيوقع كاين عندي جوج ديال الحويجات في الاكسبيريونس دونك هذه غير اكسبيريونس دونك هاد لوبيراسيون فاش انني دخلت هاد الميليو ديالكتريك الشارج كونستانت الا كانت كيو لا شارج كونستانت سيتادير الا كانت كيو ايغال كيو 0 donc si on introduit هاد لو ميليو ديالكتريك اونتر ليسباس انتركوندكتور اونتر لي دو كوندكتور اوكي وكانت عندي هاد لا شارج كيو ايغال كيو 0 الشارج كونستانت درت هاد العمليه هادي الشارج كونستانت اش كيوقع لا ديفيرونس دو بوتونسيال اونتر لي دو كوندكتور اش كيوقع ديكخوا بمعنى شنو كيولي بمعنى كيفاش غيكون ديكخوا كينقص يعني غيكون في 0 كبير على في واضحه هاد لا غومارك هادي شباب ثانيا الا درت هاد لوبيراسيون هادي يعني هاد لوبيراسيون دخلت هاد الميليو ديالكتريك هنايا اوكي اش كوا ا في ايغال في 0 ا ديفيرونس دو بوتونسيال كونستانت اشنو كيوقع لا شارج كتزاد كتولي كيو كبر من كيو 0 متفقين في هذه الملاحظه ديال التجربه شباب دونك اشنو كتلاحظ دابا انت هنايا الا كانت في 0 صغيره في 0 هي الكبيره وكيو هي الكبيره قارن لي بين سي و سي 0 يلا قسمهم جوج ديال الحالات قبلت ليا كيو دونك سي سور سي 0 يلا كيفاش غنديروا لها سي سور سي 0 هاد لي دوكا هادي الا كانت في 0 اوكي الا كانت في 0 كبر من في الشارج كونستانت كيف قارن لي بين سي و سي 0 دونك هذا سي 0 باردون شي واحد يجاوبني الدراري فيقوا معايا شويه مابقاش نتكلم بوحدي انا نختار شي واحد فيكم هنايا اوكي اوكي هاجر وي أنا معك. سولت سي على سي زيرو. باينه شوفوا البوتونسيال جا في المقام وفي 0 كبر من في يعني غتكون باللي سي كبر من سي 0 في هاد لوكا الاولى اوكي وليد اكتيفي الميكرو وليد بالزربه دونك هاد لي دو بارتي راه غتقراهم تكون سي صغر من سي 0 سي صغر من سي 0 لا شوف معايا في ايكال في 0 المقام هو وكانت كيو كبر من كيو 0 غاديك حتى سي كبر من سي 0 تكون سي كبر من سي 0 نفسها
ولا قلتي لي سي زيرو كبر من السي قبيله. راح انت ما ديتهاش فيها فلوس. لا بقى تركزوا معايا الشباب، غنبقى نسولكم اوكي، وبقى نعطيكم دي زيكزيرسيس تصايبوا تصوروا لي في الجروب واتساب، ماشي غير تبقى تفرج بحال ما هكا في الفيديو. دونك اشنو كنلاحظوا لانتروداكسيون دان ديليكتريك اونتر لي دو زارماتور ديال هاد الكوندونساتور اوغمونت لا كاباسيتي. يعني الهدف من هذا الميليو ديليكتريك كنشوفوا حنايا باش انني اوغمونتي الكاباسيتي. دونك نكتبوها هناك في رومارك كونكلوزيون. دونك كونكلوزيون ديال هاد الاكسبيريونس كلها باش تعرف. دونك l'introduction, ok, d'un milieu d'électrique, ok, entre les armatures, ok, d'un condensateur, augmente sa capacité. متفقين؟ يعني سي توجور سوبيريور ا سي زيرو. سي بون. اشنو كتعرفوا نتوما الشباب على لي كوندونساتور؟ شنو هما لي تيب ديال لي كوندونساتور اللي كنتو شفتو ديجا؟ وي رابيل اشنو كتشوفوا في لي كوندونساتور؟ يلاه الدراري واش بحال ما قريتوش ليليكتريسيتي 1 و 2 عاد جيتو ل 3؟ وي محمد. دونك كاين كوندونساتور بلون، اوكي. كوندونساتور بلون شنو هو؟ كناخذ واحد جوج ديال لي بلون بلاك جوج ديال لي بلاك مزيان، اوكي، شارجي، اوكي، دو بلاك باراليل باراليل، اوكي. هاد لا ديستونس كي سيبار لي دو بلاك كنسميوها هاد ليبيسور ولا دي بحال وهاد لا سيرفاس ديال كل بلاك هي اس. هادي غير غابيل، اوكي. متفقين؟ دونك فاش كتديروا نتوما ليتود ديال السيركوي كتكون عندكم مثلا هذا الجينيراتور ديالك وهذا هو الموان باش غير تفهم شنو كنديروا حنا في هذا لو موديول. فوالا لو كوندونساتور اللي عندنا سي، اوكي. هذه هي سي زيرو، مزيان. عندي هنايا بلس كو زيرو وهنا عندي موان كو زيرو لا شارج. الكوندونساتور سي هنا كاين لو فيد. الا درنا الميليو ديليكتريك اشنو غيوقع اونتر لي دو زارماتور ديال هذا الكوندونساتور؟ جينا لهنايا وقبطنا درنا الديليكتريك هنا في هذه لابارتي. هنا كاين الميليو ديليكتريك اشنو غيوقع؟ تكون هنا كيو تكون هنا موان كيو. دونك سي زيرو رابيل d'après l'électricité d'après première année égale à epsilon 0 fois S sur l'épaisseur. هاد لا سيرفاس S على المسافه اللي كتفصل بين entre les deux armatures. C égale à quoi C? De même, par analogie, égale d'électrique, il est caractérisé par par la permittivité dialo epsilon. Donc, place epsilon 0, on dit epsilon, on dit S sur E. Donc, C supérieur à C0. C'est l'expérience. بمعنى باللي epsilon 0 بمعنى باللي epsilon fois S sur E supérieur à epsilon 0 fois S sur E. غتمشي S sur E مع S sur E. اشنو غتجيك؟ غتجيك epsilon supérieur à epsilon 0 بمعنى باللي epsilon sur epsilon 0 supérieur à 1. دائما اي ديليكتريك لا بيرميتيفيتي ديالو supérieur à 1. وهذا لو رابور epsilon sur epsilon 0 هاد epsilon sur epsilon 0 كيتسمى بيرميتيفيتي ريلاتيف. مازال نتعرفوا عليها من بعد مزيان وكتكون حتى هي اكبر من واحد. دونك هذه غير لانتروداكسيون جينيرال ديال هذا الموديول هذا. مفهوم الشباب اشنو هو الهدف من هذا الشيء كله اللي كنعمل؟ شباب كلشي واضح؟ وي شباب جاوبوا معايا الله يرضي عليكم. كلشي واضح؟ وي مسيو. اوكي Oui. سي تري بيان. دابا غادي نجيو ندويو على لا بولاريزاسيون. دونك ضروري كلكم غتشوفوا في لو كور ديالكم واحد الباراغراف définition de la polarisation. شي واحد يقول لي شنو لا بولاريزاسيون؟ فاش كندوي on appelle polarisation, donc la définition on appelle polarisation. ركز معايا مزيان. هاد الغروندور فيزيك نوتي بي لا بولاريزاسيون بي. ما هي سيباراسيون دي شارج. ما هي بمعنى مازال هذاك باغمي لي تيب ديالها. فاش كنقول سيباراسيون ديال الشارج اش كندوي على الغروندور فيزيك اللي كنتو كتقراو هو لو مومون دي بولار. دونك لحد الان في هذه الساعه الاولى كنحاولوا نشدوا غير الفوكابولير اللي غنخدموا به حنايا في الالكتريسيتي 3. اوكي اون ابل بولاريزاسيون ليكزيستونس دو مومون
dipolaire. فاش قال لكم الصديق ديالكم قبيله لا سيباراسيون ديال الشارج، شكون اللي باقي عاقل على الديبول؟ كتكون عندك واحد لا شارج موان كيو مسيباريا مع واحد لا شارج بلس كيو. ها الباغي سونتر ديال الشارج بلس، الباغي سونتر ديال الشارج موان، والمومون ديبولار شكون اللي باقي كيعقل؟ هو هذا. Le moment dipolaire M égale à quoi? Égale à la charge Q fois la distance AB. OK? بمعنى كاين واحد لا ديستانس كي سيبار لي دو شارج. يعني فاش كنجي ندوي على البولاريزاسيون راه هي ليكزيستونس دو مومون ديبولار دون لو ميليو اللي هو الديليكتريك دون لو ديليكتريك. اوكي هاد البولاريزاسيون سوا à l'état naturel كتكون ناتورال بالنسبه للديليكتريك او لا سوا اتر كريي. حنا اللي كنحثوها. اوكي اما تكون هاد البولاريزاسيون هادي اما تكون ناتورال. اوكي او لا تكون كريي. متفقين؟ دونك il existe globalement واحد دو تيب globalement et généralement deux types de polarisation. عندنا جوج ديال لي تيب دو بولاريزاسيون اون جينيرال نقدروا نجمعوهم في جوج. الاولى اشنا هي ان polarisation par déformation. Polarisation par déformation. شي واحد يقول لي شنو المعنى مثلا ديالها par déformation؟ اوكي كل عنده شي اضافه. polarisation par déformation هادي ديفورماسيون. فاش كتسمع ديفورماسيون هادي سي سورتو بور لي ديليكتريك سوليد. فاش كنجي كندوي على ديليكتريك سوليد على ايتا سوليد. اوكي متفقين؟ بمعنى هاد لي بارتيكول كي كونستيتيو لو ميليو ديليكتريك نو سون با انيسيالمون ديبولار. بمعنى لي باري سونتر ديال الشارج فاش كنقول مومون ديبولار فاش كنسمع بولاريزاسيون ليكزيستونس دي مومون ديبولار المركز ديال الشارج موان مع المركز ديال الشارج بلس ne sont pas confondus. Il y a une distance AB qui sépare les deux charges, les barycentres des charges. Donc généralement, pour le type de la polarisation par déformation, les particules, donc les particules, bien sûr les particules du diélectrique, diélectrique ne sont pas initialement dipolaire. بمعنى dans ce cas شنو عندي فاش كنقول هكا les centres de charge plus et les centres de charge moins sont واش confondus ou là non confondus. Il n'y a pas de moment dipolaire, il n'y a pas de polarisation. بمعنى dans ce cas شنو les centres de charge positifs et des charges moins sont confondus. مطابقين يعني il n'y a pas de moment dipolaire, sont confondus. انا قلت لك ديليكتريك بيان سور كونفوندي راه ما كاين حتى شي اكسيتاسيون اكستيريور. اشنا هي اكسيتاسيون اكستيريور؟ واحد التاثير خارجي. يعني ما كاين حتى شي شارج حتى شي شون الكتريك. يعني كندوي اون لابسونس de tout champ extérieur au zéro. C'est un champ extérieur. ما كاين حتى شي champ extérieur. متفقين شباب؟ شكون اللي عنده شي ملاحظه هنايا؟ كلشي واضح الدراري؟ C'est très bien. Mais en présence d'un champ électrique extérieur. En présence d'un champ extérieur au zéro. اشنو كتعرف على la force électrique؟ شي واحد يذكرني. La force électrique égale à quoi؟ égale à Q fois E. fois E0. بمعنى لي شارج بوزيتيف غادي يديهم للمنحى ديال لا كانت كيو بلس مثلا كيو بلس غتمشي مع او زيرو. كانت لا شارج موان شنو غتكون؟ موان كيو فوا او زيرو غتكون عكس او زيرو. يعني شنو غيوقع لك؟ غيتسيبارا لي باغي سونتر ديال البلس مع الموان. ديزاكتيفي الميكرو اللي عنده شي غومارك.
Désactiver le micro. OK. C'est bon? Donc, en présence d'un champ électrique. OK. Le centre des charges positives se déplace vers quoi? Le sang. Se déplace très légèrement dans le sens de champ E0. تأثير خارجي. OK. Et le centre de quoi? Et le centre des charges moins Walid en sens Le sens contraire. inverse. C'est très bien. Oui. مزيان. Par conséquent, شنو عندنا؟ عندي séparation des charges. Par conséquent, pour chaque particule, شنو عندنا؟ هاد la répartition ديال les barres centres fait apparaître un moment dipolaire. Donc هنا كنوي على moment dipolaire. OK? Donc par conséquent, pour chaque particule, OK? هاد la séparation des barres centres, ou les centres, OK, fait apparaître un moment dipolaire. C'est bon? متفقين؟ يعني فاش كاين مومون ديبولار يعني كندوي على بولاريزاسيون، يعني حصلت على هاد البولاريزاسيون باشنو؟ بالديفورماسيون. انا طبقت واحد دونك انيسيالمون هنا لو ديليكتريك ما فيش دي مومون ديبولار. اوكي il n'y a pas de polarisation. انا درت كرييت لا بولاريزاسيون باش بلابليكاسيون دان شون الكتريك اكستيريور. هذا كتسمى بولاريزاسيون بار ديفورماسيون. متفقين؟ اشنو هو لو تيب الاخر الدراري اللي بداو لا بروميير سيونس؟ ما عرفتش واش بديتوا لي سيونس مع لو بروف ديالكم ولا مازال اللي بداو بلي ميليو ديليكتريك؟ polarisation par orientation. اوكي هذه بالنسبه لي ديليكتريك في الويد. كيفاش كندوي مثلا على لي ليكيد ولا لي غاز. اوكي حتى هي عندها جوج ديال الحالات. اون ابسونس دان شون اكستيريور، اون ابسونس يعني في غياب لو شون اكستيريور، اون ابسونس دو شون اكستيريور او زيرو مثلا. اوكي لي زيكزارسيس نبقاو نسميوه او زيرو. اشنو كيوقع بالنسبه لهاد البولاريزاسيون باغ اورينتاسيون؟ كاين لي باغي سونتر دو شارج موان اي بلوس نو سون با كونفوندو. في هاد لوكا هادي اللي خصك تعلم عليها. اوكي لي باغي سونتر ولا لي سونتر، les barycentres des charges, ok, moins et des charges plus ne sont pas confondus. Mais اشنو؟ donc chaque particule بمعنى chaque particule est constituée va اشنو غتعطيني؟ donc chaque particule واش كاين مومون ديبولار ولا ما كاينش؟ chaque particule constitue. وي غيكون. C'est très bien. Constitue donc un dipôle élémentaire. مزيان. Mais macroscopiquement parlant. Donc مثلا donc هذا مومون M1. اوكي عندي مثلا واحد لو مومون M2. اوكي غتلقى ضروري واحد كيعكس هذا، كتلقاه مثلا M3 عاوتاني تلقى واحد كيعكسو M4. دونك هذا الشيء تيكون موزع بواحد الطريقه وزار. اوكي تيكون عشوائي. مي هاد لي تو سي دو بول اوكي sont orientés
au hasard. OK. عشوائيا. OK. بمعنى واش كاين شي مومون ديبولار à l'échelle macroscopique la somme ديال هاد لي مومون la somme ديال هاد لي مومون MI la somme ديال لي مومون égale à 0. OK. Il n'y a pas de moment global en présence de E0, en présence d'un champ extérieur. D'un champ extérieur au 0. شنو غيوقع؟ شي واحد يقول لي شنو غيوقع؟ شباب شنو في نظركم غيقدر يوقع؟ إلا طبقت واحد الشون اكستيريور على هاد لي moment مومون. différent zéro. Ou les le moment différent غادي zéro. اورينتي هاد لي مومون. دونك اون بريزونس Uniforme. ها donc sous l'action de E0, OK, هاد لي ديبول OK tend à s'orienter de manière OK que leur axe les axes ديالهم soient confondus avec la direction de E0. Donc هادو كانوا موزعين بطريقه عشوائيه اون بريزونس دان شون الكتريك او زيرو غادي اورينتيهم في هاد لوكا هادي لا سوم ديال لي مومون ايغال زيرو لا سوم ديال لي مومون ايغال ديفيرون دو زيرو يعني هنا كندوي على بولاريزاسيون باغ اورينتاسيون لو شون الكتريك elle va orienter les moments dipolaires qui existent initialement. Par contre, dans le cas de la polarisation par déformation, il n'y a pas de moment dipolaire. En présence d'un champ électrique, il y a la séparation des barycentres, des charges plus et des charges moins. Pour la polarisation par orientation, en absence d'un champ, il y a séparation entre les barycentres des moins et plus. Mais en global, les moments هادو موزعين بواحد الطريقه عشوائيه. OK. En présence d'un champ électrique, elle va orienter ces moments OK, dans sa direction. وبالتالي la somme des moments différents de 0, donc elle existe, donc la polarisation différente de 0. OK, donc il n'y a pas de polarisation, pas de le cas, en présence d'un champ. C'est très bien. Donc, هاد جوج ديال لي تيب ديال لي بولاريزاسيون نتوما عرفتهم. اذا كيكونوا دي كيسيون دو كور او شي حاجه شي كيو سي ام ولا كدوزو مثلا شي حاجه اون لين راه ضروري باش انك تفهم هذا الامر هذا. دونك نجيو ندويو دابا على هاد البولاريزاسيون الفيكتور بولاريزاسيون. اوكي كيفاش كنلقاوها فيكتور بولاريزاسيون. دونك راه دائما لا سيونس الاولى د لانتروداكسيون جينيرال دائما كتكون بحال ما كضروري تاخذ لي موكلي تاخذ الفوكابولير. دونك باغ لا سويت راه غادي فاش غنسالي هاد لا سيونس هادي هاد الساعه الاولى راه غنخلي لكم دي دوفوار دي زيكزارسيس باش انكم تكملوهم. غنعطيكم ارشادات في الجروب. دونك فيكتور بولاريزاسيون دي ديستريبيسيون كونتينيو. مزيان ها انت سيدي. On va considérer un volume, OK, un volume, un diélectrique. واحد diélectrique, OK. ها الفوليوم ديالو, ها voilà diélectrique ديالنا. C'est bon. On va choisir un élément de volume dV centré autour du point M. Donc, par exemple, le moment dipolaire au point M هو هذا, OK. هذا مثلا le moment dipolaire كنسميه انا D de M centré autour du point M. كيسميه اللي بغى يسميه هو. دونك النوتاسيون اللي كنسميها انا هذا. دونك chaque élément de volume dV du milieu diélectrique كندير D هي milieu diélectrique est porteur d'un moment dipolaire. Est porteur
d'un moment dipolaire. OK? dm, OK, au point M maintenant, هذا هو dv, l'élément de volume dv, centré autour du point M. OK? هذا le mot dm donné par هذه la relation هذه. ركز معايا العلاقة بينه وبين la polarisation. OK? Donc هذا dm au point M égale le vecteur polarisation P au point M fois l'élément dv. هذا راه dv اللي كندير هنايا راه فوليوم. دونك اشنو كتلاحظوا من هنايا؟ من هنايا غنجي نقولوا بدي سيدي باللي لا بولاريزاسيون، اشنو هي البولاريزاسيون؟ لو فيكتور بولاريزاسيون هي الا لو مومون ديبولار par unité de volume. لو مومون ديبولار par unité de volume. هذه هي فوالا هذا هو l'expression de la polarisation. L'expression de la polarisation. مهم بزاف هاد l'expression هذا الشباب. Donc ممكن نقولوا باللي la polarisation pardon. OK. Donc ممكن نقولوا من هنايا باللي la polarisation هي le moment, la polarisation هي le moment dipolaire par unité de volume. واضحه الشباب؟ مازالين متبعين معايا؟ وي عبدو Oui, c'est clair. Oui, monsieur, oui, monsieur. محمد صفاء وليد Oui, عادي. ياك ما كنزرب شي شويش. غادي مزيان. نعم لا لا مزيان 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 مزيان. راه قلت لكم ايوا اللحظه تقدر توقف لاخر اكتيفي الميكرو وتسول. دونك ندوزو لا بارتي اللي مهمه بزاف. اوكي كيفاش كنحسبوا لو بوتونسييل ولو الشون. هادشي تيكون عندكم في لي زيكزيرسيس. نتوما اغلبيه تيهمكم غير لي زيكزيرسيس وكذا، مي ضروري خص شي شويش في لا فيزيك تفهموها. دونك بوتونسييل سكالير. اوكي بوتونسييل سكالير في عندك غنديرو في ماجيسكول باش ما يتخافش مع الفوليوم. الشون الكتريك اشنو العلاقه بين لو شون والبوتونسييل؟ نشوف شكون اللي باقي عاقل. سي تري بيان. بيان سور اون ان بوين ام ديليكتريك. ام راه كتنتمي للديليكتريك. فاش تشوف لي كندير دي راه ديليكتريك. مزيان. لي شارج اليك شوف اسمع دخل هذه لوديناتك مزيان. لي شارج اللي كنتو كتقراو في الالكتريسيتي 2 وفي الالكتريسيتي 1 ولا كلكم بالنسبه للمستوى ديالكم كيتسموا لي شارج ليبر. هما دي شارج غيال. دي شارج غيال هما فهمتوا؟ هما لي شارج اللي لا ديبلاساو تيعطوك لو كورون الكتريك. اوكي غادي نشوف دابا هاد الميلو ديالكتريك سون كاين في واحد لا ريجيون سون شارج ليبر. اوكي ليبر. من هالواحد شي شويه انا غادي نديمونطري لكم على ليكزيستونس دي شارج عندهم علاقه بالديليكتريك. يعني اول مره تعرفوا عليهم. متفقين؟ ناخذوا كما سي بغيت قبيله. نسولك مسيو وي مرحبا. بالنسبه لي فين كيتواجدوا لي شارج ليبر وفين كيتواجدوا لي شارج ليي؟ لحقاش كاين تنبينهم غادي نبينهم. انا دابا انا ندير ديمونستراسيون باش نشوف نقول لك منين جاو. مزيان. فاش تسمع شارج ليبر عندها علاقه بالكوندكتور. اوكي هادو اللي مسؤولين على الكوندكسيون الكتريك. قلت لك الحد الان داك لي نوسيون اللي كتعرفي على الشارج هما لي شارج ليبر. لي ولا لي شارج بولاريزاسيون عندهم علاقه بالبولاريزاسيون. والله غتعرفوهم يلا تعرفوهم. يعني كاع داكشي اللي كتعرفوا على لي شارج قبل راه هما دي شارج ليبر. اللي غتشوفوا لحد الان دابا هما لي شارج لي. اوكي انا معك. دونك on va considérer un volume quelconque sphère ولا سيلندر اللي حبيت فوليوم ندير في بحال هكا هو الديليكتريك. اوكي غنجي ناخذ ان élément de volume dv centré كندير اونتر بارونتيز من التحت هنا centré autour du point P. ها لو بوين P مفهوم؟ فوالا باغ اكزومبل عندي هنايا مثلا لو مومون ديبولار داير بحال ما هكذا. لو مومون ديبولار dm
au point P. مزيان. Et on veut calculer le potentiel et le champ scalaire en un point M مثلا هنايا عندي واحد لو point M هنايا. اوكي سي بون. اشنو غنجي نعمل بعدا نتوما دي ام ايكال كوا كما قبيله دابخي الاخرى غنبقى نحتاجوها بزاف دي ام او بوين بي هذه المره ايكال كوا ايكال لو فيكتور بولاريزاسيون او بوين بي فوا ليليمون دو فوليوم. حاولوا تركزوا معايا مزيان في هذه لابارتي هذه دابخي بروميير اني. اوكي الالكتريسيتي الاول دي في créé par un moment dipolaire. OK égal à quoi تكون محفوظه عندكم هذه كنخدموا بها في ليزيكزيرسيس بزاف. égal à quoi ديبول الكتروستاتيك كنتو كديروا 4 بي ابسلون 0 4 بي ابسيلون 0 ديال الديبول تما تسمع مومون ديبولار. اوكي كتاخذ لو مومون دي ام سكالير اش من فيكتور من هذا لو بوين بي لو بوين ام نسميوه الفيكتور يو بي ام بحال تقدر تسميها الفيكتور يو بي ام le vecteur unitaire UPM. Scalaire, le vecteur unitaire UPM sur le module. Normalement, le potentiel, اللي كنتو كتعرفوا en R, mais بالنسبة للديبول تيكون en R au carré. Donc هذه formule à retenir. D'après rappel هذه تكون محفوظة عندك كنحط له مومون وها هو هذا. Donc باش غنعوض دي ام غنجي نعوض دي ام باش نعوض دي ام de P, le vecteur polarisation. Donc le vecteur polarisation, ok, le vecteur polarisation au point P, scalaire, le vecteur unitaire UPM, ok, sur quoi? Sur PM au carré, مزيان, fois D de V, مزيان, avec le vecteur PM, il y a le module de PM suivant le vecteur unitaire UPM. Il y a R suivant UPM. مزيان. Donc هنا عندي 1 sur R au carré. إلا خدرت واحد لو بوين M من لا سيرفاس ركز معايا مزيان هنايا. إلا خدرت واحد لو بوين N مثلا من لا سيرفاس. اوكي. دي اس هي ديال الفيكتور ليليمون دي اس. اوكي. هادي عندي واحد لو بوين N هنايا. لو فيكتور نورمال على لا سيرفاس كيفاش غتكون؟ تكون ديريجي فير ليكستيريور. لو فيكتور نورمال على لا سيرفاس هذه هي الفيكتور نورمال او بوين ان. لو فيكتور نورمال او بوين ان كانت هنايا غتكون الفيكتور نورمال بحال ما هكذا. فوالا ديال الفيكتور نورمال. اوكي ان كتنتمي لا سيرفاس ان راها بوين من لا سيرفاس غتشوفوني غنحتاجها باغ لا سويت. غادي نجي لهنايا فاش نحط هاد ليكسبرسيون هذا قلنا بلي بي ام ايكال ار. هاد بي ام هذا راه هي ار او كاري بحال راه ار او كاري. سي بون. غادي نحسب لو ديفيرجونس au point P ديال اشنو؟ ديال هاد لو فيكتور P. OK, vecteur polarisation P au point P bien sûr fois 1 sur R اللي هي PM égale à quoi? شي واحد اللي باقي عاقل؟ ديفيرجونس ديال فيكتور فوا فونكسيون بحال الاشتقاق ديال البرودوي دو فونكسيون. كتقبط الاولى هي 1 sur R 1 sur وي كمل. غيكون لو سكالير ديفيرجونس الفيكتور بليس السكالير الكراد الفيكتور. سي تري بيان. شكون كيجاوب هنايا؟ وليد. تري بيان وليد. بليس بي au point P fois le grade. قلت لك au point P. Le grade au point P. OK, de quoi? De 1 sur R. مزيان؟ qui est égal, calcul بسيط, donc 1 sur R fois دابا كندير ديمونستراسيون. الا سولك على كيفاش لقينا لي شارج دو بولاريزاسيون كيفاش ديمونستري الا كان شي كيسيون دو كول فوا ديفيرجونس ديال البولاريزاسيون نبقى نكتب لها غير بي بلا ما نكتب او بوين بي بلس بي. اوكي سكالير هاد الكراد اللي عندي هنايا اللي هي يو سور ار او كاري.
مزيان. هاد بي فوا او سور ار او كاري باش تفكركم. لا بهادي ديفيرجونس واقيلا. لا هي في الديف في، هذا راه الديف في اللي هنا راه البوتونسيال اليمونتير، هذا لو بوتونسيال اليمونتير ماشي الفوليوم، هذا لو بوتونسيال، هذا راه بوتونسيال ماشي الفوليوم. دونك هاد بي فوا او سور ار او كاري ايكال كوا من هنا، بي فوا او سور ار او كاري من هنايا ايكال كوا بي سكالير لو فيكتور يونيتير يو اللي هي يو بي ام، راه هذه هي يو بي ام سور ار او كاري ايكال كوا ايكال لا ديفيرجونس اوكي بوان بي ديال البولاريزاسيون فوا 1 سور ار موان هذا موان 1 سور ار فوا الديفيرجونس دو بي. مزيان. متفقين الشباب؟ وي مسيا. ونجي نضرب 1 sur 4 بي ابسيلون 0، هذا هو البوتونسيال اليمونتير. دونك لو بوتونسيال اليمونتير دي في او بوان ام 1 sur 4 بي ابسيلون 0 فوا هاد ليكسبرسيون، ها انت شوف بي فوا او سور ار او كاري، بي فوا او سور ار او كاري، ونضرب 1 sur 4 بي ابسيلون 0 فوا دي في. دونك غتجيني 1 sur 4 بي ابسيلون 0 فوا هاد ليكسبرسيون كامل هذا اللي هو ديفيرجونس دو بي فوا 1 sur r moins 1 sur r ديفيرجونس دو بي بوحديتها اوكي فوا دي دو في صغيره، هذا راه فوليوم كندير بحال ما هكذا. دونك انا الا باغي لو بوتونسيال توتال كامل شنو غادي ندير؟ هو في او بوان ام ايكال نانتيغري اللي غتجيني 1 sur 4 بي ابسيلون 0 triple intégrale sur le volume diélectrique de quoi? De divergence de P fois 1 sur R fois dV. هذا اللي كنقول قبيله ما هو الا ديمونستراسيون. في لي زيكزيرسيس غنبقى نحطوا ليكواسيون واجده ونخدموا بها عاديه. بلس 1 sur 4 pi epsilon 0 triple intégrale de moins divergence de P ok sur R ياك fois D de V. هذه راه R ولا سي بون. مزيان. واحد النقطة أخرى، شكون اللي باقي عاقل على واحد تيوريم دو غرين لو باساج من تريبل انتيغرال لدوبل انتيغرال؟ شكون اللي باقي عاقل عليها؟ تيوريم دو غرين شكون اللي باقي عليها؟ أوستروغرادسكي تيوريم دو غرين رابيل ماتيماتيك تيقول لك اسيدي دونك تيوريم دو غرين. مزيان بشوية عليك نجي نشوف شباب شكون ذكر ليكسبرسيون ديال البوتونسيال كري بار شارج. دائما 1 sur 4 بي ابسيلون 0 لا شارج على لا ديستانس ماشي لو بوتونسيال كري بار ديبول. هذا قلت لكم دابخي لو 1 لو بوتونسيال كري بار ديبول. لو بوتونسيال كري بار اون شارج 1 sur 4 بي ابسيلون 0 لا شارج سور لا ديستانس. هذا شي شويه مازال خصني شارج على لا ديستانس. انا نرجع لك لهنايا هاد تريبل انتيغرال على لو فوليوم ديال ديفيرجونس دو بي فوا 1 sur r dv ايغال باش كندوز من دوبل انتيغرال من تريبل انتيغرال للدوبل انتيغرال على لا سيرفاس ديال الديليكتريك كامله لا سيرفاس اس. اشنو هاد ديفيرجونس اش كيولي؟ هاد ديف اش كيولي؟ الديف هو الدي اس فيكتور. مزيان avec ds vecteur راه هي الموديول دو ds فور لو فيكتور نورمال او بوان ان. مزيان ها لو فيكتور نورمال او بوان ان. نجي لهنايا هذا اللي في وسط الديفيرجونس كي كيولي هي الفيكتور نفسها. غادي ندير بي اوكي لو فيكتور بي فو 1 sur ار، ولكن 1 sur ار ولا 1 sur اش من ديستانس ار ولا ار بريم؟ شباب واش ار ولا ار بريم؟ كنانتيغرا لا سيرفاس غتولي هاد ان ام هاد ار هادي كانت قبيله ار هذه هي ار بريم حيت كنانتيغري على لا سيرفاس كندور ماشي على الفوليوم كنانتيغري على لا سيرفاس اللي كتديليميتي لك هاد الفوليوم كامل. ار بريم هي لا ديستانس ان ام
R' est la distance من أي point de la surface, le point M où je vais faire le calcul du champ et potentiel. ما كنخليهاش R حيت الا كنت كنطيغري على R راه فاريابل بالنسبة للفوليوم. دابا كنفاري على لا سيرفاس. دونك دوبل تريب هاد ديفيرجونس ديال هاد الفيكتور كتكون هي ولكن هاد الفاريابل غيكون R'. افيك R' راه قلنا R' ايكال كوا؟ راه هي لا ديستونس MN. لو بوان ان من لا سيرفاس ولو بوان ام هي اللي فاش نحسب انا لو شون. متفقين في هذه لابارتي لحد الان الشباب؟ عافاكم كلشي جاوبني؟ شكون اللي ما فهمش؟ شباب سوبر. نرجع ليكسبرسيون ديال لو بوتونسيال. هذا راه غران في. نرجع لو بوتونسيال اللي راه عليكم. لو بوتونسيال او بوان ام ايغال 1 sur 4 بي ابسيلون 0. اش غتكون هذيك؟ 1 sur 4 بي ابسيلون 0 دوبل انتغرال على لا سيرفاس، على لا سيرفاس ديال الديليكتريك. وعقل راه حتى في لي كالكول فاش نعطيك ليكزيرسيس راه على لا سيرفاس. هاد ديفيرجونس كي ولا لو فيكتور بولاريزاسيون سكالير دي اس. اشنو هي دي اس؟ راه هي دي اس اوكي فوا لو فيكتور نورمال اوكي او بوان ان سور لا ديستونس كوا؟ لا ديستونس ار بريم فوا دي دو اس. مزيان. بلس هنايا شنو؟ 1 sur 4 pi epsilon 0 triple intégrale moins divergence de P sur la distance R fois dV élément de volume. C'est bon؟ متفقين لحد الآن هنايا؟ اللي ما فهمش شي حاجة وقفني. On pose. هاد P سكالر لو فيكتور نورمال unitaire au point N نسميوها سيغما P au point N. Et هاد moins divergence de P moins divergence هذا راسك ديال الفيكتور بولاريزاسيون égal نسميها واحد غروب P. هاد l'expression devient l'expression du potentiel V au point M devient 1 sur 4 pi epsilon 0 double intégrale à la surface de sigma P ok fois ds sur la distance R'. le point de la surface le point فاش غنحسب plus اشنو 1 sur 4 pi epsilon 0 triple intégrale على le volume ديال الديليكتريك de quoi de roue P fois dv sur la distance R. هاد l'expression باش كيفكركم الشباب؟ باش كيفكركم هاد l'expression هذا؟ شي واحد يجاوبني. ديستريبيسيون دي شارج. دي ديستريبيسيون دو شارج. دونك كلشي نسولكم هنايا فاش كنعطيك لا دونسيتي دو شارج سيرفاس اكس سيغما ايغال كوا لا شارج سلسبيل اكتيفي الميكرو. حنا هنايا باش نتعلموا. وخا تعاود لا كيسيون. شتي فاش كنعطيك واحد لا دونسيتي دو شارج سيرفاسيك دي شارج سون ريبارتي سور لا سيرفاس قلت لك لا شارج ايغال كوا ليكسبرسيون ديالها سيغما دي اس. C'est très bien. Volumique égale à quoi? Rho TV. C'est très bien. لا يعطيك الصحة. دونك هنايا فاش جيت حطيت لكم الفوليوم ديال الديليكتريك بحال ما هكا فوليوم كيلكونك على قول الله أكبر ها لو فوليوم وقلت لك لو بوان بي ها هي لو بوان بي من لو بوان بي لو بوان ام راه هي ار لي شارج اللي كاين في الفوليوم لي شارج اللي كاين في لا سيرفاس من لو بوان ان لو بوان ام هي ار بريم. دونك 1 sur 4 بي ابسيلون 0 لا شارج l'intégral على لا شارج على لا ديستونس عاوتاني 1 sur 4 بي ابسيلون 0 تريبل انتغرال لا شارج فوليوميك على لا ديستونس. هذا هو البوتونسيال. بمعنى هاد سيغما وهاد غو اللي قلت قبيله ما هما الا دي شارج كيتسموا دي شارج دو بولاريزاسيون. هذا هو الديفينيسيون ديالهم. دونك سيغما بي لا دونسيتي دو شارج سيرفاسيك دونسيتي دو شارج سيرفاسيك او بوان ان. فاش كنقول لو بوان ان بوان à partir n point من la surface ديال الديليكتريك لو بوان بي بوان من لو فوليوم الداخل ديال الديليكتريك اوكي ايغال كوا كنقبط لو فيكتور بولاريزاسيون كنكون عطيها لك انا في ليكزيرسيس اوكي او بوان ان في ديك لو بوان ان من لا سيرفاس حضي راسك من لو بوان من لا سيرفاس اللي كتحسب فيها نتايا سكالير لو فيكتور نورمال او بوان ان و توجور لو فيكتور نورمال ديريجي فيغ ليكستيريور لا شارج repolarisation au point quoi au point P ok ولا كنقول غو بي يعني اون بوان ايغال كوا moins divergence au point P volumique moins divergence de quoi شويه نعطيكم اكزومبل ديال دو كالكول الفيكتور بولاريزاسيون اوكي au point P هادو كيتسموا شنو كنسميهم دي شارج
charges de polarisation ou des charges liées. Charges qui sont charges de polarisation. متفقين؟ أو اللي كتسموا charge liées. متفقين؟ نعطيكم كيلكو رومارك عليهم ونخلي لكم واحد دو زيكزيرسيس دابليكاسيون تحسبوا هذا البرودوي سكالير وتحسبوا هذا الديفيرجونس اوكي ونناقشوا في لو جروب باش نطلعوا لا سيونس الجايه نديروه تقريبا راه ثالث ساعه. هاد لي شارج دو بولاريزاسيون كوم رومارك لي شارج دو بولاريزاسيون بعدا conduit à la donc le vecteur polarisation il est différent de zéro conduit à l'apparition de densité de charge de polarisation يعني هي اللي كتعطي السبب ديالهم اوكي. Donc, pour calculer, هاي conclusion اللي مهمة بزاف. Pour calculer, ركز معايا في هاد الرومارك الأخرى. Pour calculer le champ électrique et le potentiel électrique, ok, il suffit يكفي أنك ok, de considérer que le diélectrique هذا كيسمى le modèle équivalent. Le diélectrique فاش سمعتي كنكتب دي هو le diélectrique est équivalent ok à une distribution ok de charge liée ou des charges de polarisation en volume. En volume il y a repolarisation en volume égale à moins divergence du vecteur polarisation. شي واحد الا قلت لك الفيكتور بي يونيفورم فاش كنقول يونيفورم دون ليسباس ما كتعلق لا باكس لا باي لا بزد ايغال كواغو شي واحد يجاوبني زيرو سي تري بيان حيت الديفيرجونس هو دي ديريفي دون ليسباس سيغما بي ايغال لو فيكتور بولاريزاسيون سكالير لو فيكتور نورمال اوكي فيكتور نورمال او ديليكتريك اي ديريجي فير ليكستيريور اوكي هاد لو موديل ايكيفالون اللي هو لي شارج ليي كيفاش دايرين سيتوي دون لو فيد. فاش غادي نجي نعطيك اسيدي انا واحد ديليكتريك ممكن نعطيك البولاريزاسيون باش تحسب له الشون ولا لو بوتونسييل كتعتبر ليا باللي هذه كتحسب ليا هذه لو موديل ايكيفالون هذه ديستريبيسيون دي شارج اوكي وتعتبرهم باللي كاينين في لو فيد. انا نعطيكم واحد ليكزامبل اوكي غتخدموا عليه ان شاء الله نتوما ونصححوه لا سيونس الجايه ونتناقشوا عليه في لو جروب اوكي من بعد ما تفرجوا في لونجسترومون دو لا سيونس. دونك ليكزيرسيس دابليكاسيون الاول اوكي غادي نشوفوا سيلندر اوكي polarisé uniformément ok selon son axe OZ. C'est bien. غادي ناخذ واحد الميليو ديليكتريك واحد البارو ديليكتريك فوالا ها هي دي اوكي هاد لا ديستانس هذه هي لو غايون ار ديالها اوكي فوالا اوكي هاد لا اوتور ديالها هو ال سي بيان. هاد البارو ديليكتريك راه هذا سي ان ميليو ديليكتريك فاش كنقول هذا سي ان ميليو ديليكتريك le vecteur polarisation suivant l'axe OZ. Donc voilà l'axe OZ. Le vecteur polarisation suivant Z. Donc le vecteur polarisation égale à P suivant le vecteur EZ. Ok. Avec P égale à une constante positive. Donc ok. La première question. Ok. Trouver le modèle équivalent. Ok.
متفقين الشباب؟ يعني تحسب لي شي سيجما بغيت بي. نسولك بالنسبة لا ديريكسيون ديال الفيكتور دو بولاريزاسيون كي نديرو نعرفوا لا عطيتها لك انا في الدوني ديليكزيرسيس، قلت لك بي. الا ما كانتش مثلا في ليكزارسيس لا كنعطيها لك. مازال نشوفوا دوطخ اكزيرسيس، مازال نشوفوا دوطخ اكزيرسيس. مي في هذا لو كيفاش كنعطيك انا بي باش غتحسب لي انت هذا، خصني نعطيك الفيكتور بي ايغال. مازال نشوفها في اللوكالات تكون غاديال. هنا راه يونيفورم سويفون او زد، هنا راه بي راه سويفون لا ديريكسيون او زد. مازال نشوفوها واش تكون غاديال. المهم مازال ان شاء الله. دونك هذا غير ليكزومبل الاول. دونك بي كنعطيها لك انا لو فيكتور بولاريزاسيون هي بي سويفون او زد افيك بي ايغال كونستون. اوكي غتحسب لي سيغما بي اي رو بي. متفقين؟ دوزيامون calculer le champ, ok, le champ électrique, on a un point M, ok, avec le point M, l'axe OZ. غدير le modèle équivalent. يعني شنو هو الموديل ايكيفالون؟ تحسب هاد سيغما بي رو بي وتعتبرهم باللي راهما دون لو فيد، يعني دون ايبسيلون زيرو. اوكي وغتلقى بلي لو موديل ايكيفالون غتلقى جوج ديال لي ديسك. دونك شحال من سيرفاس بالنسبه للسيد انا كملاحظه؟ كاينه هاد لا باز، هاد لا باز هادي ولا سيرفاس لاتيرال. اوكي هادو هما بالنسبه للسيرفاس. ديفيرجونس راه باين. دونك هاد ليكزيرسيس صايبوه وصوروه ليا في الجروب. متفقين الشباب؟ Monsieur, dans la première question, on calcule rho P et سيغما بي اي رو بي. الشارج D'accord. فوليميك رو بي. سيغما بي رو بي. لو موديل ايكيفالون. اوكي متفقين؟ ديال الديسبوزيتيف اللي عطيتكم. دونك واش هادشي مفهوم بالنسبه لهاد الشابيتر الاولى ديال الديليكتريك؟ دونك راه قطعنا شوط كبير فاش حطينا هاد لي زيكسبرسيون هادو. باغ لا سويت راه غادي نزيدكم لا سيونس الجايه فيها ان شاء الله ونخدموا دي زيكزيرسيس ونعطيكم التيد. دونك اون جينيرال شكون اللي عنده شي كيسيون هنايا؟ اللي عنده شي كيسيون هنايا نوضحوا لي الله يرضي عليكم قبل ما ندوز لا بارتي ان شاء الله ديال الاخرين. لا بارتي ديال البروباغاسيون دي زوند وراه بسيطه. اوكي وما عندها حتى شي تاثير الا قرينا في الشابيتر الاولى ودزنا للثالثه، حيت بالنسبه للدراري اللي نصحتهم عندهم شابيتر كتسمى شابيتر الاولى، ومنها هكذا غادي نزربوا شويش على البروغرام وغتفهموا ان شاء الله تعالى. شكون اللي عنده شي كيسيون؟ اوكي دونك ناخذ واحد البوز ديال 3 مينوت. تبغيو ناخذ واحد البوز ديال 3 مينوت بين ما نبداو هذاك، بين ما نبداو لي بروباغاسيون دي زوند. اوكي وي بروف. اوكي واحد 3 مينوت خليكم معايا في اللايف هنايا بين ما نبداو الاخر. دونك لونجيستر. دونك على بركه الله نبداو لا بارتي الثانيه. اوكي كما قلت اللي هي شابيتر 3 بالنسبه للناس د لافاك والشابيتر الاولى بالنسبه للدراري د الانسا. دونك ايكواسيون دو ماكسويل اي بروباغاسيون دي زوند الكترومagnétiques. دونك ايكواسيون de Maxwell. دونك مهمين هادو بزاف هاد لي زيكواسيون د ماكسويل. اوكي وكتشوفوا هاد ابارتيغ هاد لي 4 ايكواسيون د ماكسويل يعني on peut expliquer ok tous les phénomènes électromagnétiques. هاد 4 ديال لي زيكواسيون جامعين كلشي. اوكي دونك بعدا فاش كندويو على لي سورس ديال لو شون، لي سورس ديال لو شون الكتريك. اشنو هما لي سورس ديال لو شون الكتريك؟ كوم رابيل سورس دو شون الكتريك. شي واحد يجاوبني. كنقول شون الكتريك المصدر ديالو هما لي شارج. دي سورس مونوبول. لي شارج الكتريك. سي بيان. دونك لي شارج الكتريك. دونك بمعنى فاش كنجي كندوي مثلا على واحد لا شارج نقول مثلا واحد لا دونسيتي دو شارج فوليميك. اوكي واحد لا دونسيتي دو شارج فوليميك غو. هنا باغ لا سويت فاش كنقول الكترو ايكواسيون دو ماكسويل ولا البروباغاسيون دي زوند اوكي الكترومagnétique يعني هاد البروباغاسيون كيكون بروباغاسيون اوكي دون ليسباس اوكي اي دون لو طون. يعني غو هاد لا شارج فوليميك غو غتوليو كتشوفوا في هاد الشابيتر هادي il dépend de m. فاش كنقول ام راه كنقول لي كوردوني د ليسباس اكس y z ولو طون غو il dépend de m et t. اوكي هاد لا شارج فوليميك اوكي elle va créer un champ électrique. elle dépend de m les variables l'espace x y z ولا les coordonnées r θ phi etc. اوكي et le temps. اشنو هما les sources de champ magnétique؟ donc le champ magnétique اوكي كندوي على un champ magnétique B. les courants. لي كورون الكتريك يعني شنو هي الدونسيتي؟ كنقول دونسيتي لي شارج موبيل. charge mobile. c'est très bien. donc G M et T
C'est très bien. هذه G كتسمى la densité volumique de courant, bien sûr. OK. Donc العلاقة بين G و ρ par exemple كنجي كنشوف مثلا un conducteur نجي ناخذ مثلا un conducteur فيه بزاف ديال les particules. OK. كل particule عندها واحد la vitesse VI. OK. هذه la vitesse de la particule VI. OK. هي la vitesse de la charge mobile. OK. La vitesse هي la vitesse. OK. de la charge mobile اللي كتحرك. اوكي هاد جي عندي بزاف ديال لي شارج هاد لو فيكتور جي اوكي كي ديبون دو ام اي تي ما هي الا لا سوم وركز معايا مزيان ما هي الا لا سوم كاع ديال هاد لي شارج دو رو اي اوكي كي ديبون دو ام اي تي اوكي فوا لا فيتيس في اي دو شاك بارتيكول. داكشي باش كنقولوا لو كورون الكتريك ما هو الا لو ديبلاسمون دي شارج الكتريك. سي بون دابا غادي ندوزو لواحد ليكواسيون مهمه بزاف اوكي في الالكترومagnétisme هي l'équation de conservation de la charge. C'est bon. دونك واخا قبيله درنا سويعه هنا سويعه هنا راه ان شاء الله غادي نساليو لو بروغرام ديالنا حيت نتوما من هنا لواحد الشهرين راه عندكم كونترول مزيان. دونك هاد ليكواسيون دو لا بروباغاسيون شكون اللي عارفها بعدا ديجا كنتو خدمتيو عليها في الالكتروسينيتيك العام اللي فات شباب في البروميير اني العلاقه بين جي و غو من غير هادي لا واحد لا غولاسيون اوكي سي بون. شكون اللي باقي عاقل عليها هي الديفيرجونس شكون اللي باقي عاقل عليها شباب ديفيرجونس دو جي Divergent de G plus la différentielle de ρ par rapport à t égale à 0 de par rapport à t égale à 0. منين جات هادي par exemple ناخذ un volume délimité par une surface S par exemple هذا un volume OK volume V délimité par واحد la surface S OK voilà par exemple هذه مثلا هي le vecteur G densité de courant. C'est très bien. اشنو كتعرفوا على لا شارج هاد لا شارج توتر à l'intérieur ديال هاد الفوليوم هذا varie OK à l'intérieur varie au cours du temps. OK هاد لا شارج Q de T varie au cours du temps داكشي باش كنقول Q OK alors elle dépend de T هي la charge à l'intérieur de V ديال هاد الفوليوم هذا. C'est bon متفقين؟ اوكي دونك هذه الفاري او كور دو طون. واحد الحاجه اخرى يعني هنايا اوكي ما كاين حتى شي سونتر دو برودكسيون ديال لي شارج اوكي اون ديفيرون بوين ديال لو فوليوم في اوكي. هنايا شنو غنجي نكتب هاد لا فارياسيون دي كيو دو تي ديال الشارج دي كيو دو تي اوكي دي كيو دو تي ايغال ا كوا ايغال ا موان دي كيو échanger اوكي كما كديروا في الثيرموديناميك لو سيستيم ايشونجي مع الاكستيريور ديالو اوكي. يعني في واحد لانترفال دي دو تي واحد لانترفال دي دو تي يعني اونتر تي اي تي بلس دي تي اوكي ركزوا معايا في هاد الديمونستراسيون هادي مزيان اونتر تي اي تي بلس دي تي هاد لانترفال هذا اوكي هاد البرانسيپ دو كونسيرفاسيون لا شارج اوكي تيقول لك il n'y a ni production OK de charge dans V مزيان. يعني اشنو كيوقع لك لي شونج دو كوا لي شونج
ديال الشارج اوكي اترافير لا سيرفاس. هاد دي كيو اشونجي اللي كتبت لكم هنايا، هاد دي كيو اشونجي هي لا شارج موبيل، لا شارج موبيل اوكي اوكي qui a traversé la surface S. La surface S ديال هاد الفوليوم pendant هاد الانترفال تي و تي بلس دي تي. يعني هاد لا ديوري كلها هذا لا لارجور ديال هذا كله هي دي تي. سي بون. اش كتعرفوا نتوما على لا شارج كيو دو تي؟ دونك لا شارج كيو دو تي كاين كونسيرفاسيون ديال كيو دو تي. يعني شنو وقع؟ كيو دو تي à l'instant t égale à q de t plus d de t. ok في هذا l'instant t. ok ناخذ مثلا هنايا. ok à l'instant t plus dt وشنو وقع؟ وقع واحد لي شونج. ok plus دي كيو échangé. مزيان متفقين؟ دونك من هنا هاد دي كيو échangé égale à quoi دي كيو échangé égale دي كيو échangé égale à moins. نعمل هنا بلو موان، ندي هذا لهنا غيجيني كيو دو تي موان كيو دو تي بلس دي تي ونعمل بلو موان اللي هي كيو دو تي بلس دي تي موان كيو دو تي. مزيان. هاد كيو دو تي بلس دي تي موان كيو دو تي اشنو كديروا في المات؟ اشنو هي دي دو اف؟ دي دو اف لي اكس ايكال كوا؟ اللي هي اف لي اكس بلس دي اكس اوكي موان اف اوكي موان اف لي اكس. يعني هذا ايكال كوا؟ ايكال موان دي كيو دو تي. هذه هي دي كيو échangé. دونك هنا منين جات داكشي باش قلت لكم باللي دي كيو دو تي ايكال موان دي كيو échangé. من هنا من جات. شي واحد يذكرني بلانتونسيتي ديال لو كورون. دونك شنو هي لانتونسيتي دو كورون؟ اوكي لانتونسيتي ديال لو كورون. لانتونسيتي دو كورون دي كيو سور دي تي. I de t égale à quoi? Égale à dq échangé, les échangés sur d de t. Est-ce que ça veut dire dq échangé? Il y a moins dq de t sur d de t. C'est bon? متفقين؟ égal à quoi? شي واحد اللي باقي عاقل على لانتونسيتي ديال الكورون، العلاقه بين لانتونسيتي ديال الكورون والجي. لو كورون دائما ايكال كوا؟ لو كورون هو لو فلو ديال الجي. جي سكالير دي اس. هاد لي ريلاسيون ا روتونير. رابيل اي دائما لو كورون اي هو جي سكالير لا سيرفاس. دونك كي est égal هذه ايكال كوا؟ ايكال الدوبل انتغرال على لا سيرفاس ديال الفوليوم. هي الدوبل انتغرال على لا سيرفاس دو جي كي ديبون دو ام اي تي سكالير دي اس. مزيان. قلت لكم دونك كي دو تي ايكال كوا؟ كي دو تي الشارج سيتوي à l'intérieur. كي دو تي شنو قلت لك؟ كي دو تي لا شارج à l'intérieur دو في شارج فوليوميك. كي دو تي ايكال كوا؟ ايكال رو فوا دي في تريبل انتغرال دو رو فوا دي في. فاش كنقول غو راه ال ديبون دو ام دو تي جي ال ديبون دو ام اي دو تي. دونك من هنا شنو كتلاحظوا؟ وهاد لا شارج هذه اللي عندي هنايا اوكي هاد لا ديريفي بارابور طون غندخلها لداخل. دونك هاد ليكواسيون كي غتولي لك هنايا هي تريبل انتغرال. سي تري بيان تريبل انتغرال اوكي ونخرج لك المعادله برا. تريبل انتغرال لا ديريفي دو غو علاش غو؟ حيت غو ال ديبون دو ام اي تي بارابور ا تي فوا دي دو في ايكال دوبل انتغرال على سيرفاس جي سكالار دي اس. قبيله كنرابي اللي كنت درت لكم الا بغيت ندير العكس دابا ديال التيوريم دو غرين في لو سونس انفيرس كي غيولي هذا الانتغرال على لا سيرفاس غيولي هو تريبل انتغرال على لو فوليوم ياك. دوك هو هاد الجي كتولي ديفيرجونس دو جي وهاد دي اس كتولي هي دي في وهذه هي موان تريبل انتغرال دو لا ديريفي دو غو بارابور ا تي فوا دي في. شنو هو لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي؟ هو ان موان لا ديريفي دو غو بارابور ا تي ايكال ا ديفيرجونس دو جي اللي كنا لقيناها بلي لا كونسيرفاسيون. يعني ديفيرجونس دو جي بلس لا ديريفي دو غو اوكي لا ديريفي دو غو بارابور ا تي ايكال ا زيرو. هذه هي ليكواسيون ديال لا كونسيرفاسيون ديال لا شارج. شي واحد يعطيني شي اكزومبل كنتو كتشوفوا في مثلا غير في الشيمي كنتو كتشوفوا الكونسيرفاسيون ديال لا شارج لور دو لا رياكسيون شيميك.
كتشوفوا بلي لا سوم ديال لي شارج لي اسبيس اللي كاينين في الاخر ديك لا رياكسيون ديال لي رياكتيف هما ديال لي برودوي. هنا كونسيرفاسيون ديال الشارج. باغ لا سويت ان شاء الله اللي باغي يكمل في لا فيزيك افونسي غتبقى تقراو الفينومين ديال لي كوليزيون مثلا ديال لي زاتوم ولا لي موليكول. لو كا كيبقى عندي لا كونسيرفاسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي دونك نتمنى هاد الديمونستراسيون ديال هكذا حتى الا كانوا عندكم دي كيسيون دو كور. وندوز للبروباغاسيون ديال لوند. دونك شي واحد يقول لي شنو هي لوند الكترومagnétique؟ شكون اللي باقي عاقل على شنو هو لا ديفينيسيون دو لوند الكترومagnétique؟ شنو كنقصد بلوند الكترومagnétique شباب؟ اوند الكترومagnétique شنو كنقصد باوند الكترومagnétique؟ اوند الكترومagnétique اوكي شنو هي لوند الكترومagnétique؟ شكون اللي قرا في الالكتريسيتي 2؟ جو بونسي واحد لا بروباغاسيون تاع واحد لو شون الكتريك بيربونديكولار على واحد لو شون ماغنيتيك. C'est très bien. OK. Est un couple E et B qui se propage dans l'espace et dans le temps au perpendiculaire. مازال نشوفوا نديمونطريو عليها. Donc هذه est un couple d'un champ électrique E, OK, et un champ magnétique B qui se propage dans l'espace. Parce qu'on connaît l'espace, le point M, elle dépend de X, Y et Z, maintenant, les coordonnées cartésiennes. Elle dépend de quoi? Du temps. Les watts T. Le temps T. Donc, je vais vous par la suite, le champ électrique qui m'a dit, elle dépend de M et T. Le champ magnétique, elle dépend de M et T. Les potentiels, E dérive d'un potentiel scalaire, le potentiel V, elle dépend de M et T. Et B dérive d'un potentiel vecteur A, elle dépend de M et T. متفقون؟ اوكي. هادو كلهم هاد لي غروندور فيكتوريال. اوكي. En obéissant aux 4 équations de Maxwell. شكون اللي ذكرني بلي 4 équations de Maxwell؟ 4 équations de Maxwell. مهمين بزاف هاد لي زيكواسيون دو ماكسويل. شكون اللي ذكرني بهم؟ نبداو بالديفيرجونس. ليكواسيون الاولى ديفيرجونس. Divergente est égal à rho sur epsilon de rho. C'est très bien, très bien. Divergence de E, ok, elle dépend de M et T, égale à rho, la charge volumique rho, qui dépend de M et T, divisé par epsilon 0. يلا شي وحده في البنات شي واحد الدراري يقول لي divergence de B, toujours divergence de B égale à quoi؟ كنتو قريتوها غير في إيكالا زيرو. égale à 0. الله يعطيك الصحه، سي تري بيان. إيكالا زيرو. اوكي نختار شي واحد اخر في الدراري اللي ما عمرو. شكون اللي ما عمروش دوا هنايا؟ اوكي غير لو فيت باش انك غير تاكتيفي الميكرو تجاوب معنا واخا ما تعرفش الاخر لا كيسيون تولي تتعقل على الاجابه. شكون؟ ما عرفش. وجدان ولا وليد؟ عمركم دويتو؟ وجدان وليد؟ وليد سي وليد. اوكي ما عرفتش واش حضر معنا ولا غير. شكون اللي طالع بلو كونت ديال ادمين؟ ادمين وي. Donc rotationnel de E égale à quoi? Le rotationnel de E Moins d sur dt. de E, c'est très bien. شكون اللي كيجاوب هنايا؟ هاجر. Très bien هاجر. Rotationnel de E égale moins. شرحي لنا l'équation هذه. Variation de champ magnétique. Variation dans le temps d'un champ magnétique, elle va créer quoi? Vibration, oscillation d'un champ magnétique, elle va créer un champ électrique. هذه هي اللي شنو كنتو كتسميوها نتوما؟ اوكي هاد ليكواسيون كنتو كتسميو هاد ليكواسيون هادي ايكواسيون ديال ماكسويل غوس اللي هي الثيوريم دو غوس. اوكي مزيان. ديفيرجونس دو بي كتسميوها ماكسويل
ماكسويل فلو اوكي هذا هو لا لوا فاراداي اللي هي ماكسويل فاراداي بمعنى اوكي بحال داك ليكزومبل ديال البيسيكليت اوكي فارياسيون ديال داك لو شون مانيتيك اوكي كيكري لك دي كورون اندوي مزيان شي واحد يقول لي شنو هو الروتاسيونيل دو بي Rotation égale à nu 0 fois G. سي تري بيان ايغال ا مي زيرو Fois epsilon de 0 fois D. اوكي سي تري بيان ايغال ا مي زيرو De E sur dt. هاد مي زيرو فوا جي ça veut dire quoi que les courants électriques elles vont créer un champ magnétique plus عاوتاني مي زيرو فوا epsilon 0 حتى la variation ديال le champ électrique aussi dans le temps elle va créer un champ فاش كنقول variation ديال le champ électrique dans le temps يعني déplacement ديال les charges مازال غنهضروا على هادشي كله ان شاء الله تعالى دونك واحد لا غومارك اللي هي خصكم تكونوا عارفينها avec مي زيرو fois epsilon 0 fois c au carré égale à 1 تكونوا عارفينها نحتاجوها في البروباغاسيون ديال لي زوند مزيان هذا dans un milieu OK dans un milieu matériel OK فيه les charges فيه les courants dans le vide en absence يعني dans le vide نجي ندوي لكم دابا dans le vide tu vas dire qu'il y a dans le vide que devient les équations dans le vide et bien باش نخدم دابا بالنسبه للبروباغاسيون dans le vide OK dans le vide شي واحد يجاوبني الروغات هو اللي égale à كتساوي 0. زيرو. OK c'est très bien dans le vide ندوي على epsilon 0 يعني en absence de charge et de courant يعني ρ égale à 0 et le courant G égale à 0 c'est très bien كتولي l'équation الاولى divergence de E égale à quoi ρ sur epsilon 0 égale à 0 يلا divergence de B égale à 0 toujours يلا rotationnel rotationnel Rotation de E égale à 0. لا غتبقى هي لا لا باقي مولا ديفيجي بي بار بورتون اي جي لي ايغال 0 باقي لك هنا ميو 0 ابسيلون 0 ايغال ميو 0 فوا ابسيلون 0 لا ديريفي دو او بارابور او طون هادو هما لي زيكواسيون دو ماكسويل دون لو فيد هما اللي كيتخطع لهم لوند الكترو مانيتيك مزيان متفقين الدراري اوكي نعم وي كان شي كيستيون وي ما سمعتش شكون اللي لا انا قلت لك قلت لي واش مرحبا قلت لك اوكي مزيان دابا غادي نشوفوا دابا واحد دو زيكواسيون دو بروباغاسيون او اللي كيتسموا لي زيكواسيون دالومبير اوكي ايكواسيون دو بروباغاسيون دان شون الكترومagnétique دونك ايكواسيون de propagation d'un champ électromagnétique مزيان غنبداو بهاد لي زيكواسيون اللي غنخدموهم واحد الفورمول مهمه بزاف اوكي فاش كنقول لك مثلا الروتاسيونيل اوكي الروتاسيونيل ديال شي فيكتور مثلا الروت ديال الروت اوكي ايغال الغراد اوكي ايغال الغراد ديال ديفيرجونس ديال ديك الفيكتور اوكي موان لابلاسيان ديال مزيان هذه مهمه دونك فين ما تسمع لي زيكواسيون دو بروباغاسيون ديمونستراتور عليهم كتجي كتحط هادو هنايا اشنو غنجي نعمل هنايا غوت دو اشنو غنجي ندير اوكي ايغال روتاسيونيل ها هو الاول اشنو هو روتاسيونيل دو ايغال كوا دون لو فيد راه باقي البروباغاسيون دون لو فيد ايغال موان لا ديريفي دو بي بارابور موان لا ديريفي دو بي بارابور او طون واش الروتاسيونيل دي ديريفي دون ليسباس ولا دون لو طون الروتاسيونيل شكون باقي عاقل الروتاسيونيل لوبيراتور نابلا
دونك فاش كنجي كنقول للشباب اوكي اوكي دونك فاش كنجي كنقول مثلا الروتاسيونيل ديال شي فيكتور مثلا شي فيكتور كما غتكون مثلا مثلا ايكالا كوا ايكالا اوكي ايكالا باردون نابلا فيكتوريال هاد واشنو هو نابلا هو لا ديريفي بارابور اكس لا ديريفي بارابور y لا ديريفي بارابور z برودوي فيكتوريال او اكس او y او z مزيان دون ليسباس دونك يعني كندوي على لا ديريفي دون ليسباس يعني هنا من حقي نخرج لا ديريفي بارابور اشنو هو الديفيرجونس دو دون لو فيد غو ايكالا زيرو يعني زيرو اوكي موان لابلاسيون دو دونك فاش كنقول لك انا هاد لا ديريفي غنخرجها على برا علاش حيت الروتاسيونيل ما هو الا دي ديريفي دون ليسباس يعني موان لا ديريفي بارابور او طون اوكي ديال الروتاسيونيل دو بي اوكي خرج لا ديريفي بارابور او طون ايكال موان لابلاسيون دو مزيان égale à quoi le rotationnel de B égale à mu 0 epsilon 0 la dérivée de E par rapport au temps ah qui est égal à moi la dérivée par rapport au temps mu 0 epsilon 0 la dérivée de E par rapport au temps égale moins Laplacien de E. C'est bon? Super. Donc, اشنو غتجيني هنايا؟ دونك هذه هي مي زيرو اشنو واحد النقطة أخرى مي زيرو إبسيلون زيرو فوا سي أو كاري إيكال 1 دونك هاد مي زيرو إبسيلون زيرو راه هي 1 سور سي أو كاري دونك هذه هي 1 سور سي أو كاري موان 1 سور سي أو كاري لا ديريفي سكوند الاشتقاق من الدرجة الثانية أوكي لا ديريفي سكوند دو أو par rapport au temps au carré égale moins Laplacien de E. Donc, cette équation شنو غتعطيني très bien. اوكي اشنو غتخرج لي هاد ليكواسيون هادي عندي شي موا هنايا خصني نحيدها ولا لا دونك نديو هادي لهاد الطرف اللي هنايا غتجينا لابلاسيان اوكي لابلاسيان دو او موان 1 sur c au carré la dérivée seconde de e par rapport à t au carré égale à 0. الدراري واش مفهوم عافاكم الدراري واش مفهوم الشباب واش مفهوم عافاكم Oui, monsieur. Oui, monsieur. دو ميم حتى بالنسبه للشون مانيتيك moins 1 sur c au carré la dérivée seconde de b par rapport à t au carré égale à 0 de même حتى بالنسبه للاخر دونك هادو كتسموا ايكواسيون دالومبرغ ايكواسيون propagation de champ électrique champ magnétique d'Alembert. Okay. Les deux équations de propagation. La solution particulière de les équations c'est l'onde électromagnétique sinusoïdale. L'onde électromagnétique sinusoïdale. وكلكم تعرفوا على السينيا سينوسويدال. شنو هو السينيا سينوسويدال؟ qui dépend de m et t égale à O0, vecteur E0 fois cosinus ou la sinus oméga t moins phi. Et B qui dépend de m et t égale à B0, fois cosinus oméga t moins phi. La phase oméga هي البulsation, t هو le temps. أنا بالنسبة ليا كندير واحد النوتاسيون أخرى. دونك في عوض ما نخدم في هاد لي زيكواسيون هاد دي ديريفي على الكوسينوس وعلى السينوس غتجيني صعيبه دونك اولا فكر في واحد نوتاسيون كومبلكس دخل ليكسبونونسيال حيت حنا في لا فيزيك كنخدموا بالاكسبونونسيال كيجي ساهل شوف غير في لي ديريفي ولا في لانتيغراسيون الاكسبونونسيال كيكون بسيط دونك من لهنايا بحال لا بحال الا غنقبط هاد او زيرو ركزوا معايا مزيان في هاد لا نوتاسيون كومبلكس كنت درتو حتى في لي كورون التيرناتيف غنقبط هاد il dépend de m et t égale à quoi égale à O0 facteur باش ندخل exponentiel اشنو كتعرفوا بلي exponentiel
نورمالمون في المات كديروا اي او كاري. انا باش ما يتخلفليش مع لو كورون في لا فيزيك كندير له جي او كاري، راه هو موان 1 هو لو نومبر كومبلكس. اكسبونونسيال جي تيتا ايغال كوا؟ ايغال كوسينوس دو تيتا بلس جي سينوس دو تيتا. دونك هنا باش ندخل لا نوتاسيون كومبلكس، هاد لو نومبر كومبلكس غندير هذه هي كوسينوس اوميغا تي موان في، ونزيد هاد لو نومبر هذا جي سينوس اوميغا تي بلس موان في باردون موان في. اوكي هذا راه هو لو نومبر كومبلكس. فاش كيولي نومبر كومبلكس كنديرو في النوتاسيون كومبلكس كندير واحد الباغ من التحت. كيف النوتاسيون باغ من التحت، يعني هاد اكسبريسيون هذا كيفاش ولا هو او زيرو. اوكي فيكتور او زيرو اكسبونونسيال جي، هذه هي لونغل اللي هي اوميغا تي موان في، وهذا هو لو شون الكتريك اون نوتاسيون كومبلكس. كندير ما ننساش واحد الباغ من هنا. دو ميم شو غادي يقول لي بي ايغال كوا؟ ايغال ا بي زيرو إيكالا اكسبونونسيال بزيرو جي إكسبونسيال اوميغا تي موان في. أوميغا تي موان متفقين؟ في. سي بيان واضحه. دونك هادي مثلا افيك في هاد الفاز هذا مازال غادي نشوفوا هاد الفاز كيف هي الفاز ايغال. شوف معايا مزيان، ايغال واحد لو فيكتور دوند كا، ايغال واحد لو فيكتور دوند كا سكالير ار. اوكي افيك كا فيكتور دوند راه عندها لا ديريكسيون مثلا كا اكس كا يغريك اي كا زد. لو فيكتور بوزيسيون ار راه معروفه عندها لي كوردوني اكس يغريك زد. متفقين؟ دونك دون لو فيد البروباغاسيون دون لو فيد باش كنقول الشون الكتريك الشون مغنيتيك راه هادي هي لوند. دون لو فيد اشنو عندنا؟ ديفيرجونس دو او ايكال كوا؟ ايكال زيرو. فاش كنقول فيكتور او راه عندها كومبوزونت او اكس عندها او ايكغيك عندها او زد. مزيان، بمعنى لا ديريفي دو لا كومبوزونت او دو اكس هذا هو الديفيرجونس. الديفيرجونس هو لا ديريفي دو لا كومبوزونت او اكس بارابور ا اكس. ديفيرجونس راه سكالار تيكون لا ديريفي دو او ايكغيك بارابور او طون بلس لا ديريفي دو او دو زد par rapport au temps égale à 0. متفقين؟ فاش كنجي كنكتب لكم انا او ايغال او 0 اكسبونونسيال جي اوميغا تي بون في. دونك هاد او نوتاسيون كومبلكس اشنو هما لي كومبوزون ديالو؟ او 0 راه هاد الفيكتور او 0 ولا بي 0 مثلا او 0 راه حتى هو عنده لي كومبوزون ديالو. فيكتور هادي راه او 0 اكس او 0 ايكغيك او 0 زائد حتى بي 0 اكس بي 0 ايكغيك بي 0. دونك او شنو هما لي كومبوزون ديال او دو اكس ايكال كوا؟ ديال لو شون هي او 0 اكس. اوكي ما تنساش ما تضربش اكسبونونسيال جي اوكي اوميغا تي موان في. اشنا هي في؟ راه هي كاسكالير ار. يعني في فاش كنقول في راه هي كا اكس مضروبه في اكس كا انديس اكس كومبوزون اكس فوا الفاريابل اكس بلس كا انديس ايكغيك فوا الفاريابل ايكغيك بلس كا انديس زد فوا الفاريابل زد. مزيان، هذه هي في بلا ما نكتبهاش باش ما نضيعش الوقت. او دو ايكغيك ايكال او 0 ايكغيك اكسبونونسيال جي اوميغا تي موان في. او زد ايكال او 0 زد اكسبونونسيال جي اوميغا تي موان في. مزيان، دونك نجي نحسبوا مثلا نبداو بلا ديريفي دو او اكس بارابور اكس. لا ديريفي دو او اكس بارابور اكس يلاه لا ديريفي دو اكس بارابور اكس ايكال كوا؟ هي لا ديريفي بارابور اكس دو كوا؟ اشنا هي او اكس؟ هي او 0 اكس هذا يونيفورم اكسبونونسيال دي جي اوميغا تي موان اشنا هي في؟ راه هي كا اكس مضروبه في اكس بلس كا انديس ايكغيك مضروبه في ايكغيك بلس كا انديس زد مضروبه في زد. يلا شكون اللي باقي عاقل على لا ديريفي ديال الاكسبونونسيال؟ فاش كنجي كنقول لك اكسبونونسيال اف لي اكس بريم ايكال كوا؟ كديريفي ما بين داخل الاكسبونونسيال والاكسبونونسيال اف دو اكس. هادشي باش قلت لك الخدمه بالاكسبونونسيال كتجينا بسيطه. دونك الا بغيت نديريفي على الاكسبونونسيال كنديريفي على اكس فين هو اللي كيديبون دو اكس؟ هو هذا. يلا ايكال كوا؟ شي واحد يجاوبني. او 0 اكس راه هي غتبقى اشنو هنايا؟ ديريفي كا اكس فوا اكس مضروب بارابور اكس. شي واحد يجاوبني الشباب، جاوبونا. كا اكس اوكي انا حفظت اكسبونسيال الدراري. جي اوميغا تي موان
وليد K fois R. وليد اكتيفي الميكرو. غتبقى كا اكس، غتبقى موان كا موان كا اكس فوا جي. كا اكس. وي جي فوا كا اكس. اوكي، فوا هاد اكسبونونسيال جي اوميغا تي، هذا كامل هو موان في هاد موان جي كا اكس بين او زيرو فوا الاكسبونونسيال هو او اكس، غتبقى لك موان جي فوا كا اكس فوا لا كومبوزونت او دو اكس ديال لو شون، هذا هو لا ديريفي دو او اكس بارابور ا اكس. دو ميم يلا شي واحد يقول لي لا ديريفي دو كوا، لا ديريفي دو او ايغريك بارابور ا ايغريك حتى هي موان جي فوا كا ايغريك سويفون دو ايغريك. La dérivée de E de Z par rapport à Z égale à moins G fois KZ. La dérivée de, pardon, fois E de Z. Divergence. شنو هو divergence? Divergence égale à quoi? هو la somme ديالهم la dérivée par rapport à X, la dérivée par rapport à Y, la dérivée par rapport à Z. Pardon, هنا راه Y ماشي le temps. OK. هذا شنو غتعطيني la somme ديالهم. Donc divergence de E égale à 0. Ça veut dire quoi? Moins G. OK. Facteur de quoi? De kx fois e de x plus ky fois e de y plus k de z fois e de z égale à 0. باش نفكركم هذا ما هو إلا برودوي سكالير kx fois e. La composante kx fois x, ky fois y, kz fois z, donc égale à 0. بمعنى k fois e égale à 0, ça veut dire quoi? هذا هو الديفيرجونس. k scalaire e égale à 0, ça veut dire quoi? Perpendiculaire. C'est très bien. Ça veut dire que K et le vecteur d'onde K elle est perpendiculaire à E. De même, حيت B عنده l'expression B هو بحال B حتى هو عنده B0 exponentielle J oméga T moins phi. اللي مبدل عنده هو B0. وراه même fréquence, même oméga. Donc tu vois فاش كنقول لك divergence de B égale à 0, فاش كنقول بلي divergence de B égale à 0 implique que moins G K scalaire B égale à 0. بمعنى بلي حتى K راه بيربونديكولير على بي، وبمعنى باللي هنا باللي راه او حتى هو بيربونديكولير على بي. يعني هاد البروباغاسيون ديال لوند الكترومagnétique تيكون لك اسيدي باللي لو شون مانيتيك ولو شون الكتريك بيربونديكولير. اوكي، ولا ديريكسيون ديالها هاد لا ديريكسيون اللي تيكون عندي هو لا ديريكسيون دو بروباغاسيون ديال لوند. اوكي، باغ اكزومبل انا عطيتكم قبيله اون جينيرال en général, K عندها KX, KY et KZ. Donc, par exemple, OK, par exemple, on clique propagation suivant l'axe OX. Il y a le vecteur d'onde K égale à quoi? عندها غير KX suivant OX. مزيان. وفي هذه المرة في égale à quoi? Égale à K scalaire R égale à K indice X fois X. يلا KX égale à quoi? Le vecteur d'onde, كتسمى هذه vecteur d'onde égale à 2pi sur la longueur d'onde اللي كنتو كتعرفوا. OK. La longueur d'onde égale à quoi? كنتو قريتوها في l'optique, la longueur d'onde هي C fois T حيت انا خدام في le vide. 2p sur T égale à quoi? 2p sur T هي oméga. Oméga sur C. C'est très bien. مفهوم الشباب؟ OK. انا غادي نوقف l'enregistrement ونوريكم واحد السيمولاسيون. دونك هنا باش يبان لكم غير l'animation. باش تبان لكم l'animation شتي لوند. اوكي، عندها الفريكونس عندها لا لونغور دوند. لا ديريكسيون دو بروباغاسيون ها هو هذا تيكون بيربونديكولار على او بي وكا الفورم واحد تريادر. اوكي، كلهم متعامدين. ودونك الا غيرت باغ اكزومبل الا غيرت انا الا غيرت لا فريكونس ولا الا غيرت شي حاجه. اوكي، دونك الا غيرت لا فريكونس ديالي. اوكي جو بونس فين هي الاخرى الانيماسيون. الا غيرت الفريكونس نقدر نغير الفريكونس، نقدر نغير لا لونغور دوند، والفريكونس ولا لونغور دوند انفيرسمون بروبورسيونيل كما كتبت لك من قبيله. اوكي، ها هو هذا كنغير. اوكي، فوالا.